تعليق قوي من كابتن محمد أبو تريكة على شكوى الزمالك ضد أسامة حسني بعد حالة أسامة حسني مع أحمد سليمان، حيث أبو تريكة كان له تصريح قوي، تصريح ناري على المهزلة دي، حيث قال تريكة. ولكن قبل تصريح أبو تريكة القوي جدا، أتمنى من كل أهلاوي عظيم يعمل اللايك ويشير كلام أبو تريكة المهم ده في كل جروب أهلاوي وفي كل كلام أهلاوي، حيث قال تريكة: هو بجد نادي الزمالك قبل ما يقدم شكوى في كابتن أسامة حسني سمعوا كلام كابتن أسامة حسني كان ردا على ايه؟ سمعوا سياق الكلام، سمعوا أحمد سليمان قال ايه؟ فكان ده رد كابتن أسامة حسني. في الدقيقة 25 من الحلقة أحمد سليمان قال الإسماعيلي اللي بيحصل فيه هو اللي بيحصل في الزمالك، هو اتحل كم مرة مجلس إدارة من نادي الزمالك، وفي نفس الوقت الأهلي مجلس إدارة لما اتحل رجع بعد ربع ساعة. هنا بقى كابتن أسامة حسني رد بكلام منطقي وطبيعي جدا وبديهي على اتهامات أحمد سليمان، وقال انت بتقول ان الإسماعيلي بيتحاسب على مخالفات مالية وفي نادي بيصرف مليارات محدش بيحاسبه. طيب بنفس المنطق نادي الزمالك ايقاف قيد ومستحقات للاعبين ومديونيات للاتحاد الدولي والمحلي ومخالفات في ملف أرض أكتوبر. طيب فين اللجنة اللي اتشكلت زي الإسماعيلي؟ يعني تخيل بعد اتهامات على مدار 10 دقايق من عضو مجلس إدارة الزمالك أحمد سليمان للنادي الأهلي، كابتن أسامة حسني رد بجملة واحدة في نفس سياق اتهامه للأهلي ومجلس إدارة الزمالك هو اللي زعلان وبيقدم شكوى. تفسيري الوحيد إما مجلس إدارة الزمالك ما تفرجش على الحلقة ولا سمع كلام أحمد سليمان، أو التفسير المنطقي إن مجلس إدارة الزمالك سمع وعايز يتم إيقاف أحمد سليمان بشكل غير مباشر، لأن المجلس الأعلى للإعلام لو هياخد موقف فالأولى إنه يكون من أحمد سليمان واتهاماته وكلامه ضد الأهلي، مش كابتن أسامة حسني. ده بقى هدية مني لأي حد هيدرس شكوى الزمالك وبالتوقيتات اهو، علشان منتظرين قرار ايقاف احمد سليمان مش كابتن أسامة حسني.